دقت علي وما اتصلت. شو مسوي؟ شو مسوي؟ هذا شلبهج هو شلون؟ يما شلتان فدوى غديلك عليوي عدل. لا موش عدل. ضاع حساب فهري يا عليوي يمه، من هالكان مثل بعقله وفهمه، ذبحوه بخنجر مسموم بابو ظلمه، لا ديرة في خاله ولا ديرة عمه، شي نيم عيوني من دون. ايش وين ايش وين؟ شلون اللوحة، شلون شلون اللوحة، شلون شلون. يما ولك يما، بس بس من طرقها اللي فتشن مع السايات مصخمات منطبات، ما تقول اللي علي ما تبجن، يا من طرقها اللي فتشن ولفتشن وتشن ما من شيء، ما من شيء. شلون ما من شيء يا ابو العلوم؟ جاياه ما تتغافل. وتشن عمي ما حد مات، ما حد مات، انت المسجوزا مني، انا جاي افضج غيرتي واولي. ما حد مات؟ كان موش تقول عليه وموش عدل؟ موش عدل، موش عدل، لو انه يمشي عدل ما ودوا علي بالمديريه، لكن اعوج مثل كلب المغسول. لا يا مغسول. ها. وقعت قلوبنا من الله لا ينطيك. يما شلتاغ بروح ابوك. اتغافل. بروح ابوك تغافل. او ام نشميه. بروح ابوك تغافل ابن نشميه. او جدته راس غيه. خايب رحمة الله على روحهم كلهم، بس خلنا حاكيك عليوي صدق ما بي شيء؟ كم يا طرقعت السوداء عم وروح جدتي نوفا، ما بي شيء، ما بي شيء، وانا اللي ادور عليه، بس المدير يقول من كل ولابد يروح له للمديريه. وردة سقيتها من دمع العيون. هل خوش. صارت بالحسن فتنة للعيون، وردة وردة. يما من ندار على حسك فدوة يما. وردة من زمان لها داري، صار فراقها ليل نهاري. حتى صويحبه ما خلصان منه. طيب عليه وش مالك سوداني شنو؟ احج ولك لا تخاف، لا شي سامع شي. انا غلام ابوي، شلتاخ شلتاخ ياهو هذا وشلون عضك؟ اسمع هم كذب وهم يكذب، خايب كذب كذب، ايش مالك كذب؟ انت شوف الشلتاخ هذا شلون يمد ايده على كلبي. بويا بويا بويا. يا يابا يا ابويا يا ابويا، قل لي وينه؟ هلا يما عليوي ظل بالنا عليك. وين ولا الشرد خو مو شرد؟ لا يما ما شرد، هنا هنا ببيتي ابويا. قومي هلهلي يا يما قومي، شلتاغ اللزم واليوم يومي، ثلاث عضات والرابعة بزردومي. ها لما هو مصوب، ليش بدار عليه ويطيح لما هو مصوب؟ او ليش بدهر عليه ويطيح لما هو مصوب؟ او ليش بدهر عليه ويطيح؟ هلاهل هلاهل فلك طرني. اغوى بعد اغوى. يا هل ورطك وجابك لنا عليون ما حمل دماغمتنا، حالف عالجرة يسويها حنا. والجد حلوة يا سمنت مسلح راسي عليه وينطح في سمنت مسلح، او راس عليه وينطح في سمنت مسلح. وين ولا قلنا لي وين ولا؟ عليوي ترى الزلمة ما مسوي شيء. ها شبقوا يكذب. يما عليوي ايش مالك تسودني؟ ايه تسودنت يا صوينية تسودنت، اليوم يعض كلبي باكر يعضني. يا يابا يا ابويا اليوم اسوي فشك حاله، اروح اجيب تبقى تبول واجيب. يا يما عليوي. خال الله يقويك. هذا يا بعد شلاوي. ها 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 ها. خل تفرح بمنها اليوم صينية سودة مسخمة صارت علي، وكان حظي الاسود هذبني بهبية. وها ها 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 ها. جيب اللي يطلع حسه وهو بغير هدومه، وجيب اللي يطلع حسه وهو بغير هدومه. يا يابا اليوم اسوي دمها للركاب اليوم. اطلع ولك اذا انت زلمة وابن ابوك راويني وشك. يا خالة موش عليك قعدي رحمة الله على والديك لا تتدخلين. اطلع ولك من كونك سبع وابن ابوك اجابك البيت الاسد، اطلع ولك. اهو هم قامت هاي. خالة رحمة الله على والديك قعدي، انت اسمك شلتاغ؟ تقعدي يا خالة تقعدي. تا غير هو شلتاغ. شنهي؟ هالملفلف بالعباء. اها، هاي المرة العجوز اسمها شلتاغ. كان لبالي شلتاغ زلمة. ولك زلمة ونص. هذا ياهو هذا؟ شلتاغ. شلتاغ ولك وين تريد اعطيك اياها؟ ولك شنو؟ الشيلة بالقصة بالمصارين بالشلوة بالشلب. يما علياوي علياوي، هذا شلتاغ. شاباين باغ ادري بيه شلتاغ، بس اريد اعرف ليش لابس عبات امه وسليمة تطمه؟ لا يما عباتي. شنو؟ لابس عباتك؟ لابس عبات امي وسليمة تطمني. علاوي تزعلني يا عمه. يما علياوي يما علياوي فدوة ديرك لا تطقه، لا يموت بيدك علياوي من الدليل. موتتهم يا علياوي ترى الزلمة شرطي. حتى لو شر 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 شنو هي؟ اي يما شلتاغ شرطي. ولك عريف شلتاغ. هو هذا.